السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم خالد من قناة محمود طول مصرية، وفيديو جديد كالعادة. الفيديو بتاع النهاردة يا جماعة جميل جدا، أتمنى تسمع الفيديو للنهاية عشان تستفاد بكل المعلومات. الفيديو النهاردة فتح عشوش الفناجس أو فتح عشوش الزبرة فينش. شوية معلومات كده على السريع للناس اللي بتربي تربية جماعية وبتواجه مشاكل موت الفروخ، سواء كنت بتربي في تربية جماعية أو بتربي في قفاص. طبعا العديد من المشاكل بيؤدي أو بيواجه بالنسبة للمربين الزبرة فينش أو عشاق الزبرة فينش أو عشاق الفناجس في أي دولة أخرى بتتابعنا، سواء من العراق أو أي دولة خارج مصر. اتمنى عشان ما تقولش في المقدمه بتاعت الفيديو، لو انت اول مره شفنا على اليوتيوب تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك اشعار بكل فيديو جديد. اتمنى تكتب تعليق حلو او تصلي على النبي في تعليق حلو تؤجر عليه. ولكن نخش في الفيديو على طول. الفيديو بتاع النهارده يا جماعه هو فتح عشوش الفناجس ومعلومات جميله. دلوقتي بعض الناس بتواجه مشاكل عدم الانتاج، سواء في التربيه الجماعيه او في التربيه بتاعه الفرديه بتاع الاقفاص. المعلومات دي بتمشي على جميع التربيه، سواء بتربي في تربيه فرديه او بتربي في تربيه جماعيه. دلوقتي بعض الناس بتواجه مشاكل موت الفروخ باستمرار، حتى مع اعطاء الادويه او مع اعطاء العلاجات اللازمه للفروخ، او ان كانت لمطهرات معويه او مضادات حيويه او التغذيه السليمه. ولكن زي ما حضراتكم شايفين في الفيديو كده، دي بعض العشوش عندي في المحميه. ان شاء الله هنقدر ان احنا نفيدكم بجميع الفيديوهات. دلوقتي الناس اللي بتواجه مشاكل الموت، في عوامل اساسيه كتير بتواجه عدم تخصيب البيض او عدم فأس البيض او عدم موت الفروخ داخل العشوش في السن الصغير او بعد الفطام او بعد خروج الفروخ من العشوش. دلوقتي في عوامل كتير جدا، اولها او رقم واحد او بند واحد، اني ساعات بيكون بعض الاهالي شايله ميكروب او حامله فيروس او حامله مرض معوي او اي مرض داخل الاهالي او داخل الاب والام، فبالتالي بيبدا يتنقل بصوره طبيعيه او بشكل دائم للفروخ في بدايه العمر، وده بيؤدي الى سبب وفاه الزغاليل. طب واحد هيقول لي طب ما احنا عارفين المعلومات دي الكل بيقول ان ممكن يكون ده مرض معوي عند الاهالي. رقم اتنين او بند اتنين هنخش فيه على طول، اللي هو بيكون اكتر من ذكر او اكتر من ذكر او اتنين او تلاتة في داخل المحمية، فده بيؤدي الى تخريب العشوش. واحد يقول لي ده انا الزبرة من التربيات الجماعية، الزبرة ما يعني ممكن ما تخربش عشوش بعض. لا، انا احب اعرفك اني لو نسبة العشوش قليلة في المحمية عندك، او في ذكر او كذا اكتر من ذكر داخل المحمية عندك، فده بيؤدي الى تخريب العشوش عندك بشكل عام. دلوقتي ممكن يكون ذكر عاجبه عش، فالعش ده بدأ جوز تاني واخده وبدأ يبني فيه وبدأ يحط فيه بيض، فالأنثى دي عاجبها العش ده، نسبة العشوش هنا قليلة، فده بيبدأ الإناث بتتخانق على العشوش، وبتبدأ الذكور تضرب الذكور اللي جوه، بالتالي بيؤدي إلى تخريب العشوش. وممكن يكون في ذكر أو أكتر من ذكر أو أكتر من 5-6 ذكور داخل المحمية، وأنت حضرتك مش واخد بالك إن في نسبة ذكور في المحمية عندك كبيرة، فده بيؤدي إلى دخول الذكور داخل العشوش وضرب الإناث، لأن بتبقى عاوزة تتجوز أو عاوزة تخش في مرحلة تزاوج مع إناث، فبالتالي ما بيكونش في نسبة الإناث اللي هي محتاجاها، أو في نسبة بيبقى كل ذكر واخد أنثى، فبالتالي بيكون في نقص في الإناث عندك، فبالتالي يبدأ الذكر يخش عندك العشوش التانية، يبدأ يخرب فيها ويبدأ يكسر في البيض أو يبدأ يخرب في العشوش. بند 3 او هو بند 3 ان شاء الله، اللي هو بيكون عندك نسبة العشوش قليلة، بتبدأ الإناث تخش عشوش بعض، وتبدأ الإناث تبيض على بيض بعض. ممكن تلاقي أنثى زبرة عندك بيضة 7 بيضات أو بيضة 10 بيضات أو 9 بيضات، فده بيكون من النوادر أما تكون أنثى بيضة 9 بيضات أو أكتر من 9 بيضات او 7 بيضات. دي بيكون من النوادر ان يكون انثى صحتها كويسه، مش شغاله في عمر كبير. يعني ايه شغاله في عمر كبير؟ سنه التزاوج بتاعها عدى 6 اشهر، فده بيكون ادى الى ان هي تبيض اكتر من 5-6 بيضات في العش الواحد. لو اكتر من كده بقى بيكون في ناس، طبعا ما فيش عشوش كتير زي ما حضراتكم شايفين، دول اربع حصوات او 4 بيضات. بيكون ما يكونش في عشوش كتير، بتبدا الناس التانيه تخش العشوش تكمل بيض، فالاثنين يبيضوا في عش واحد، يبداوا يخربوا العشوش لبعض. مفيش الاثنين ما يناموش على البيض، يعني عند الركاد بقى كل انثى عاوزه تخش تبيض، بالتالي بيبداوا يكسروا البيض لبعض، او الاثنين يتنافسوا على العش، وفي الاخر بيسيبوه، مفيش انثى تخش تنام عليه. في مشاكل تانية بند 4 وبند 5 اللي جاي،
بيكون الذكر متحفز، او بيبقى فيه طبعا كل الذكور ما بيكونش الصحه بتاعتها واحده، بيكون في ذكر صحته افضل من ذكر اخر. بيكون مثلا اللي معاه انثى او واخد انثى بشكل عام يبدا ان هو برضه يبدا يعمل عش جديد. لو الانثى بيضه والبيض بتاعه متخصب ممكن البيض بتاعه ما يكبس وما يطلعش. ازاي؟ بيبدا الذكر يخش في تزاوج جديد، يبدا ياخد مواد تعشيش ويبدا يعشش. حتى لو في بيض او في اكتر من بيض او اتنين او تلاتة والانثى نايمه، ممكن ان هو يبدا يعشش تاني على البيض ده ويبدا يخفي البيض القديم بمواد التعشيش عشان خاطر يخش في مرحله تزاوج اخرى مع انثى. يعني ايه؟ يعني حتى لو في بيض ممكن الذكر يعمل عش جديد على البيض ده. ايوه ممكن يعمل عش جديد على البيض ده. يا جماعه الزبره يعني من اشرس الطيور، مع ذلك مع رغم صغر الحجم ممكن ذكر واحد يخرب محمية كاملة. يعني ايه؟ يعني ممكن لو عندك ذكر واحد زيادة او ذكرين زيادة داخل المحمية مفيش ليهم اناث، ممكن يكسروا لك او ممكن يخربوا لك ببعض او اكثر من 10 15 عش داخل المحمية، وتواجه مشاكل في عدم تخصيب البيض. ممكن تلاقي بيض واقع على الارض، او ممكن تلاقي عش في بيضة واحدة، ممكن تلاقي عش فيه 10 بيضات. فده بيؤدي الى تخريب العشوش بسبب زيادة الذكور. زيادة الإناث ما بيكونش مضر أو ما بيكونش خطر زي ما يكون زيادة الذكور داخل المحمية. طيب دلوقتي احنا اتكلمنا عن المراحل داخل العشوش وفأس البيض وموت الفروخ داخل العشوش. طب دلوقتي لو انت تم بفضل الله والحمد لله، يعني دلوقتي انت وصلت للعشوش فيها انتاج كويس وبدأت الفروخ تخرج من العشوش. دلوقتي لما بتخرج من العشوش تبدا في مرحله الطعام، يعني تبدا ان هي تعتمد على نفسها في الطعام وتبدا ان هي تاكل خارج العشوش. طب ليه هي بتموت دلوقتي؟ بعض المشاكل الجماعيه، يعني التربيه الجماعيه لما تبقى عامل محميه ومربي تربيه جماعيه. انا دلوقتي عن نفسي انا مربي تربيه جماعيه، فبالتالي بيبدا الفرخ الصغير ما بيكونش لسه عارف مكان الاكل، ما بيكونش معتمد على نفسه، لازم برضه لما بينزل في الارض بيعتمد على الاب والام. فبالتالي دلوقتي مع كل حركة مع كل طيران بيخرج فيها الأب والأم أو بيطلع فيها بيرتفع فيها سواء للعشوش تاني، الفروخ بتكون ورا منه. فهنا بيؤدي إلى هبوط حاد للفروخ في السن الصغير. فلازم توفير الهدوء برضو بالنسبة للطيور كلها عامة بشكل عام. توفير الهدوء سواء للزبرة فينش أو التربيات الجماعية سواء الكوكتيل أو الكلام ده كله، لازم يكون فيه توفير هدوء. يعني ايه توفير هدوء؟ دلوقتي لو انت عندك مثلا المكان ده في اي انواع تانية، الزبرة عامة من الكثير الحركة ما بيقعدش، فبالتالي لو انت عندك مثلا فروخ في الارضية لازم تكتر الحبوب او لازم تكتر المية والاكل في اكتر من اناء. يعني تحط في كذا طاجن او كذا حاجة او كذا مسقة تحط فيهم اكل كتير في كذا منطقه، بحيث كل ما الفروخ تنزل في الارض يكون قدامها الطعام ويكون قدامها الاكل، بحيث لان الفروخ بتفضل نازله طالعه نازله طالعه، وفي فروخ بتؤدي الى عدم الطعام. يعني ممكن تلاقي عندك فروخ ميته وما بيكونش فيه الحصاله اكل.